5 أشياء تتكرر كل رمضان، لكن هذا رمضان ما نريد نكررها ونريد نتخلص منها بطريقة أو بأخرى. أول شيء مقالب الرمضانية، المقالب أو البرامج اللي جاي تشوفونها، مقلب توني وغيرها وغيرها، كل المقالب متفق عليها، كلها تمثيل، كلها إذا كان رامز أو غير رامز كلها تمثيل. النقطة الأولى. النقطة الثانية المسلسلات الرمضانية. المسلسلات الرمضانية كلها يعني هي مثل ما يقول مستوحاة من قصص مصرية أو أجنبية، فلا أحد يقول هذا ماخذ من هذا، هي كلها واحد ياخذ من الثاني. الشيء الثالث، إذا بدت لعبة وهذا الوقت مات اللعبة يعني بث مباشر وأثناء اللعبة مسلسل، فالأفضل هو المباراة وليس المسلسل، يعني المسلسل تقدر أنت تشاهده بأي لحظة. الشيء الرابع، انت كامرأة مو شرط انه انت تتابعين كل المسلسلات يعني على ام بي سي وتحولي على الشرقية وترجعي على دجلة وتحولي منه، مو شرط، لا عادي تقدرين يعني انت تختصريها مسلسلين والبقية تكمليها على مدار السنة، تشوفينها كل شهر مسلسلين وتخلصين، مو الا شرط كلهم بنفس رمضان تكمليهم. الشيء الاخر اللي اريد اقوله، الشوربة مو مهمة، يعني عادي ترى ما حد ياكل شوربة، خاصة شوربة العدس، فمو شرط انه تتواجد بكل سفرة، حطونا غير شوربة، يعني شوربة فطور، اي شوربة ببالكم. تحياتي للجميع.